السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون الصحة؟ وياكم محمد من قناة يوميات ثاني عراقي. وطبعا جينا لكم حلقة جديدة من مغامرات الجزء الأول، بس النسخة الثانية. مغامرات يعني غريبة عجيبة اليوم نسويها، بس جمعنا موارد. شوفوا شباب، هسه موارد خير من الله. فطبعا لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، واتمنى توصلون 1000 مشاهدة بهذا الفيديو. Let's go شباب. شباب، قبل لا يصير الليل على مود نلحق نجمع لنا خشب. هسه هاي بالبداية شباب، استوني جمعت، جبت من القرية وجمعت. Let's go شباب، let's go شباب. كنت العب على الحاسبة، بس هاي على الموبايل قاعد العب. عندي حاسبة ترى تشتغل بس على الالعاب القوية، فهاي ماينكرافت النسخة الاصلية نزلتها من الحاسبة للموبايل. هسه let's go شباب، هسه نجمع ولعبت لكم The Last of Us. اذا تعرفوها، هي هاي اللعبة لعبة مشهورة جدا. The Last of Us لعبة مشهورة مثل المغامرات، لعبتها ذاك اليوم، بس اليوم حنزلها متأخر شوية شباب. هسه نجمع لنا موارد، بس شباب طولها 10 دقائق لو أكثر، ما أدري شباب، انتو بعد بكيفكم. هسه هنا شباب جمعنا خشب. ثاني شي عندنا حنطة نقدر نسوي خبز، بس خاف يطلع لنا شباب skeleton او شي شباب، هاي خطرة شباب. بس شوية مريض وبلعيمي شوية وجعني. هسه شباب كون نلقى قرية. هسه القرية الأولى لوتتها، بعدين الثانية، ونروح على الثالثة. هسه شباب let's go، يلا شباب كون دار. شنو شباب؟ هاي ال emerald جاب هنا شباب. What شباب، شايفين emerald يصير هنا؟ شباب، هذا المكان كله فحم، شلون emerald جا هنا شباب؟ 1% يجي بهذا الجبل ال emerald، والله ما ادري شباب، هاي غريب شلون اجى بهذا المكان. What، ما ادري شباب، يعني عوفه لو لا. كون ندورنا على pickaxe iron، بس ما عندي شباب، كش ما عندي. استوني من البداية وعداه سيف سويت بي iron، كتبت بي iron golem واخذت ال iron من عنده، بس شلون اجى ال emerald؟ شنو شباب؟ تعال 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 يا وحش، وحي، حموت حموت والله. اسف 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 حجي اسف. What mean شباب؟ والله باكلوه شباب. خرب غيرتك والله على هالقوة. شباب نروح له. الشباب اجى، استغربت شلون جا ال emerald هنا. موت موت موت، اريدك تموت. اي عاشت ايدك، انا اريدك تموت. استغربت شباب، بس شلون اجى ال emerald؟ هاي الشغلة الوحيدة اللي دخت فيها. هاي هنا creeper، شي اكيد نحن نفسنا عن creeper. تعال، هاي والله ما تقدر لي، والله ما تقدر لي. تعال اخذ هاي ال emerald، اريد لي واحد يفنش هاي ال emerald. هاي طاح طاح طاح. ايش ريت؟ ايش قد قوي، ايش قد. ترى ابليسك ايش قد يدمج. شباب، اريد واحد يطب وياي بال server، انا بعد ضجت زعلت. شباب، صارت مشكلة. هاي دوتو story ماينكرافت، قاعد يسوون تصليحات بماينكرافت، بس ليش طردونهم؟ قاعد نكمل المغامرة. الى هنا انتهيت الشباب، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، واسف على هذا التأخير لان هاي شركة ماينكرافت زرباب، فما خلونا نلعب. ما صار لنا يعني، ستوني اخذ، ستوني مسوي المغامرة الجزء الاول. ليش سووا هاي الشغلة؟ قولوا لي ليش. هاي مثلا قاعد اسوي، ما اقدر اطب. I guess تصليح ما شنو شغلات، فخلونا اطب. هذا الفيديو يوصل 1000 مشاهدة، انا مسوي حلقة قوية كلش. مع السلامة.